اليوم لو حققت نعمة بعزومة وبإرادتها، متميزة ومضرب الأمثال، خطت على القمة بصمتها، خطت على القمة بصمتها. خريجة المجد جت تختار بوشاحها وزين طلتها، نوف الغلا شيخة الأجيال، اللي على العز رايتها، اللي على العز رايتها. خريجة إلا الفخر منها، بالجد جابت شهادتها، هنوا لها وغنوا الموال، مبروك مبروك فرحتها، مبروك مبروك فرحتها. اليوم نوف حققت لامة بعزومها وبإرادتها، متميزة ومضرب الأمثال، خطت على القمة بصمتها، خطت على القمة بصمتها. فالجامعة صيتها قطة، بأخلاقها وطيب سيرتها، وبإنجازها ونادر الأفعال، يفخر أهلها وقبيلتها، يفخر أهلها وقبيلتها. أبوها ناصر كريم اسمه، يبناه كالغيث منزلتها، وأمها تفرح وتختار، نور اللي عطي بربتها، نور اللي عطي بربتها. واخوانها العزوة الابطال، وخواتها دوم عزوتها، وعمامها فلزوا مرجال، وخوالها حي هيبتها، وربعها الطير لهم منزل، فوق الطويلة وقفتها، فوق الطويلة وقفتها. خريجة المجد جت تختار بوشاحها وزين طلتها، نوف الغلا شيخة الأجيال، اللي على العز رايتها، اللي على العز رايتها. خريجة إلا الفخر منها، بالجد جابت شهادتها، هنوا لها وغنوا الموال، مبروك مبروك فرحتها، مبروك مبروك فرحتها. اليوم نوف حققت لامة بعزومها وبإرادتها، متميزة ومضرب الأمثال، خطت على القمة بصمتها، خطت على القمة بصمتها. فالجامعة صيتها قطة، بأخلاقها وطيب سيرتها، وبإنجازها ونادر الأفعال، يفخر أهلها وقبيلتها، يفخر أهلها وقبيلتها. أبوها ناصر كريم اسمه، يبناه كالغيث منزلتها، وأمها تفرح وتختار، نور اللي عطي بربتها، نور اللي عطي بربتها. واخوانها العزوة الابطال، وخواتها دوم عزوتها، وعمامها فلزوا مرجال، وخوالها حي هيبتها، وربعها الطير لهم منزل، فوق الطويل.